مساء الخير والخيرات يا شباب، كيفكم اليوم حنشوف نحن وياكم هالمكنه المميزه. هيدا جراند شيروكي SRT8. طبعا محبينه كتار وانا اولهم. رح نشوف انا وياكم شويه تفاصيل بتهمنا كلنا. شباب هيدا الفرش بيجي نصه جلد ونصه قماش، بمعنى قماش الالكنتارا. وهيدا الستيرينج ويل مثل ما شايفين مع البيدلز تابلو. رح ندور ونسمع نحن وياكم. ليكوا الكبسه شو حلوه حمراء. هيدي علامه هيدي المكنه عليها اكزوست بورلا. هيدي المكنه عليها اكزوست بورلا حبايب قلبي، هيك يعني اكزوست بورلا. يا عين على النغم. يلا رح بعد عليه كمان فلتر هوا رح نشوفه نحن وياكم. شباب هيدا فلتر الهوا AFE باور. هيدا الموتور الهمي، ونشوفكم بفيديو جديد قريبا. شكرا جزيلا.